هسه guys وصلنا بالمول. هسه guys راح نشتري ملابس. شوفوا الملابس. هسه راح نشتري ملابس، فيلا تعالوا ويانا. guys هسه كل شي اختار من هاي، لا هاي الحمرا تجنن، لا هاي، لا هاي، يعني اكو الوان الوان طق القاع. اتوقع حختار اني الحمرا هاي، شوفوها. اتوقع هاخذ الحمرا اتوقع. تعال ندور على يعني بنطلون او شي تيشيرت. تعالوا، هذا هم مثل اتوقع، yep، بس هذا عريض شوية، هذا شوي قصير. تمام، شوفوا هذا عريض، هذا قصير. شوفوا هاي، oh my gosh، هاي اتوقع، oh my god، ثخين عليها طويلات. لا، اخذ من هاي اتوقع، لا من هاي، لو من هاي. تعال شوف هاي الحمراء. اي هسه شوف الحمراء، oh my gosh، شنو هذا الجمال؟ لا لا لا، اتوقع هاخذها والله. هاي هاخذها واخذ هذا. ايش تقولون؟ واخذ هاي، بس مو نفس، ايش تحسون؟ لانها احسن رمانية ما هي حمراء. ها، فهسه تعالوا خلينا نشوف من هاي، يمكن ناخذ من هاي. خلينا نشوف نشوف نشوف، خلينا نختار وارجع لكم. هسه guys احنا وصلت انا هنا على هذا القسم. هذا القسم موجود فيه بيجامات مال نوم. شوفوا شوفوا شكلها شقد حلو، oh my god. دحقوا هاي بيجامات خفشارية، oh my god، هاي السولة تخبل. ما ادري يلا ناخذ، اتوقع اخذ هاي اتوقع. شوفوا حتى ناعمة، فروها ناعم. او هاي همين اكو، بس هاي اثخن من هاي. فهاي يعني هي رفيعة، شوفوا هاي رفيعة هاي، بس لا هاي اثخن، يعني شي حلو. شوفوا حتى تجنن. شوف اكو انواع او احجام ازياء تجنن، حلوة حلوة. تعالوا خلينا نشوف هنا هذا من هيك، oh my god، شوفوا هذا وشوفوا اني، هذه من احلى؟ اكيد اني، مو اكيد انا الاحلى. تعال شوفوا هذا، oh my god، يجنن هذا ال suit، oh my gosh، حبيت حبيت. شوف شوف، oh my god، شوفوا هذا ايش قد يجنن جنن جنن جنن. هاي اني، ها هاي اني، بس ماني انا اسد، لا مو نمر. تمام، انا اسد، اسمع راسك اسد. okay، تعال نشوف هسه هاي. كلهم نفس الشي، بس صمها بس غير. انا اشوفه السوداء، خلينا نشوف السوداء، وكلهم نفس الشي، ما شي كلها نفس الشي. شوفوا مرة كلها نفس الشي. تعالوا هسه خلينا نشوف الأصفاف نشتري. نشوف الأصفاف نشتري. شكرا، هذا حلو، هذا حلو تقولون لو لا؟ لا اشتري ولا لا؟ هذا حلو ولا لا؟ هاي اختي شناي، لحق عليها لحقي. هاي اختي شناي. هذا حلو. هذا شوفوا هذا، oh my gosh، شوفوا هذا، حبيت لون برتقالي، بس هذا طخ، هذا يعني لابسه لا. لا، انا حختار. شوفوا الصوت مالتي حلو اكيد. تعال ما ادري شو اشتري بعد، let's go. اتوقع اشتري هذا. هذا حلو. اي والله هذا حلو، بس الوان هيك يعني خفيفة خفيفة تحسونها. اي هذا، بس هذا اكثر واحد حبيته، هذا اكثر واحد حبيته. فهسه تعالوا خلينا ندور التيشيرت كي نشتري. فأني متابعين هاي يعني شدتني وايد اشتريها هاي متابعين، بس اني لا على قدي همين. اصغر علي، شوفي هاي اصغر علي، شوفوا هاي علي على اختي، يعني شلون؟ شوفي يلا، oh my god، تجنن، جيبي. لا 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 لا، انا اشوف انا اشوف انا اشوف انا اشوف. يلا هسه حشوفها على قدي لو لا. Let's go. Oh my gosh، هي على قدي، بس انا لابسه كوما جوا. حبيت حبيت. اخذ هاي، انزمي انزمي انزمي، اخذ هاي. هسه خلينا ناخذ تيشيرت هالشي ابيض، تمام، يعني البسه جوا، تمام. ما بسويه هذا، لا wait. ام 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 ام. تعالوا خلنا ناخذ هاي، تعالوا خلنا ناخذ هاي. احس الابيض والهاي راح يطلع يجنن. oh my god، هاكو هاي. اخذ لي واحد. okay، تعالوا خلينا نشوف هاي على قدي، بس اتوقع هاي كبيرة علي. متابعين، شو تقولون؟ اتوقع مثلا هاي كبيرة علي. تعالوا خلينا نشوفها. هاي احسها كبيرة علي، كبيرة جدا جدا كبيرة علي احسها يا متابعين. بس let's go، okay. طبعا guys. نطلعها. هسه راح اجرب. هسه اختي راح نجرب هذول، ف let's go، جربيهن، يلا let's go. وين هاي الي راح اشوفها على قدي، بس احسها كبيرة كبيرة احسها. خلينا نشوفها. oh my gosh، كبيرة، امها كبيرة. oh yeah، راح ادور وحدة غيرها. تمام، تعالوا ندور وياي وحدة غيرها. هسه guys راح اجربها هاي، ف let's go، راح اجربها وارجع لكم، اجربها وارجع لكم. شوفوا هذول يجنن، هذول يجنن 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 يجنن. هاي اهلا نمر، يعني نمر اكيد. هسه راح اجربها انا. تعالوا اشوفكم اختي شلون لابسه. طلعي طلعي. ايش تحسونها، حلوة عليها ولا لا؟ ايش تحسونها؟ انا اقول حلوة، تجنن، طق القاع. okay، هسه دوري انا راح ابدل. let's go، راح ابدل. وهسه guys شوفوا، حلو علي لو لا؟ قيمها من 10. تمام، انا اتوقع راح اغيرها لان حجيب سمول، لان هو كبير كبير جدا جدا عليه. شوفوا، هسه راح اغير ملابس وارجع لكم. guys، شنو رايكم؟ حلو لو مو حلو؟ انا طبعا بالنسبه لي عجبني. يخبل، يجنن. شكرا. العافية عليك. الله يعافيك. يلا راح ناخذ هذا. بس من لبستها قيموها من 10 علي، فحاسة مو حلوة، أو أحسها حلوة بس شلون أقول لكم، عريضة عريضة، فأنا لقيت سمول وأخذتها أحسن. شو تقولون؟ تمام. هسه راح اخذ هاي، راح ابدلها من اجربها وحاخذها هاي. تمام، تعالوا وياك اجربها. وهسه guys لبستها، شوفوها علي، قيموها من 10. وهسه هاي هسه راح ابدلها، راح اخذها اني وياي، تمام، معناها راح اشتريها هذه بدلتها. okay، ف let's go. وهسه يا متابعين، هاي اختي سرور لبست هاي، قيموها من 10، وهاي اني. تمام، قيموها من 10. هسه راح نبدل ونرجع لكم.